السلام عليكم الدراري، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير هانيه؟ هانتوما كتشوفوا الدراري كيفاش جاتكم التقريعه، ضربتها تقريعه في الشتوى، داك الشيء معتبر. كتونا الدراري يلاه قرعت، دابا غادي ندخل عند الكليبات ديالي وغادي نشوف كيفاش غادي تكون الرده ديال الفعل ديالهم. واش يعقلوك ولا ما يعقلوكش؟ اجيو معايا السير يا عمي القرعه، اجيو معايا نشوفوا شنو كاين. يا كلابي الاعزاء، هيا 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 خلالك، هيا خلالك، هيا خلالك. ايه يا ما قرعوش معاكم، ما قرعوش، ما قرعوش. ايه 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 يا الحبايب ديالي، يا الحبايب ديالي، الحبايب فناكش يا الناس ديالي. ايه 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 ها عقلوا لي خراج، ها يا حما جيتوش كام. عقلتوا عليه؟ لا كيقولوا بالكلاب الكلاب حتى عارفه اش بنادم اللي غادي يعقل عليه. ايه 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 جا ها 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 هاي يا الغزلان ديالي، يا الغزلان ديالي. هاي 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 الغزلان ديالي. وي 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 زعما تحسوني 4 ساعات مشيت، 4 ساعات، 4 ساعات، 4 ساعات مشيت، 4 ساعات. جا جا مزرعتي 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 مزرعتي. والله القسم الدراري إلا هاد البلاصة هي أحسن بلاصة كنرتاح فيها، أكثر بلاصة كنرتاح فيها هي ملي كنكون مع الكليبات هادو، قسما بالله. خصوصا ملي كنشوف الحب ديالهم ليا وكيفاش كيتعاملوا معايا وكيفاش كيستقبلوني، وخصوصا في الصباح. راكم شفتوا روتيني، راكم شفتوا ملي كنجي كنفتح في الصباح كلشي كيبقى يفرح، كلشي كيغوت، كلشي خاصو يجي يفرح به. اللي ما كنفرحش به ما يسكتش من الغوات، خصو ضروري يجي يقول له بون مزيان مزيان البيدا ديالي كيعجبهم الحال بزاف. اجي حمزه خليك تسمع. ايه لا نو هكا نعاون، هكا مش نبغي فينا خاصك تلعب يا راجل. اطلق التحسين عليا لا لا، وكلشي بلان، كلشي في امان الله يوحد، كلشي ناشط ناشطين. اجي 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 لك، اجي خذ خذ اجي لك زولو انا خذ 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 ابوها. صم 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 خرج شي بالنهار، اعمل بيبي، يلا اعمل بيبي ودخل. زين زين خذ صم صم اجي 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 قصي قصي اجي قصي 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 اوبا قصي باش نعمل توبا. شحال يا الحبايب يا الحبايب يا الحبايب. هاي اجي لهنا. هادو مساكن الصغارين كيتعزلوا، الصغارين كيتعزلوا. اخاي واخا انا ماشي انا ماشي. هما خليهم يا اعزائي يا احبابي يا اصدقائي، ها المالينوات هاد الدراري، هادي خصهم المالينوات. هانتوما كيجي عند عزيز كتشوفوا كليبات الملاح، هاد المالينوات، الروتويلر، هاد باستور جميع بيلقا، انواع الحيوانات عند عزيز. هاد باستور بيلقا. الله يوفقك. امين، شكرا اخويا انس، الله يعزك. باستور بيلقا بيرجي المو. بزاف ديال الدراري عيطوا لي قالوا لي خصك تجي لنا بيرجي المو، احنا جينا بيرجي المو.
جبت فريخات مزيونين وراني داير لهم ثمن جد مناسب. وبزاف ديال الدراري قالوا لي علاش ما كتقولش الاثمنه. انا اليوم الدراري غادي نقول لكم الاثمنه. وبالنسبه للشطاره راه الثمن اللي غادي نقول راه هو اللي كاين، حيت راني غادي نتشطر مع راسي وغادي ندير اثمنه مزيانه عاد غادي نقول لكم. المهم الدراري باش ما نطولش عليكم، بالنسبه لهاد الكليبات هادو عندي كانوا خمسه اليوم بعت منهم واحد بقاو لي 4. المهم كنحسب لهم ثمن رمزي 1300 درهم. سمعتوني الدراري هادو 1300 درهم، فيهم الكره فيهم التوات. وانتم كتعرفوهم شحال كيسواو. راه الا بغيتي كليب بحال هذا راه خاصك المينيمو ديالو 2000 درهم. المهم انا بالشطاره ديالي وبحكم المعرفه ديالي مع الناس والعلاقه ديالي الزوينه كنقدر انني ندبر سياسات بثمن زويون ومناسب. المهم انا راني عامل لكم الصوره كليبات 1300 درهم. اللي بغا يجيب الفلوس ويجيب فيه، وإلا كان ماشي في طنجه كنزيد 100 درهم زايده كتكلف ليه الترونسبور كنصيفطولو. المهم هما راه كاينين جوج ديال الكره وجوج ديال النسوات. وعندنا هادو الهاسكي مخلط مع البيرجي. هذا الهاسكي مخلط مع البيرجي اللهم بارك. كليبات صحاحين وزويونين. هانتوما كتشوفوا هذه النتوه عندها عين زرقاء وعين قهويه، والذكر عنده جوج ديال العينين زرق. المهم هادو الثمن ديالهم الاخر ديالهم 1000 درهم. اللي عنده بهم الغرض مرحبا به والف مرحبا. بالنسبه للمالينوا الناس بزاف كيسولونا على المالينوا. انا دابا غادي ندير لكم الثمن ديال المالينوا واثمنه جد مناسبه. باش غادي نبداو كاينه هذه مالينوا بوالو صغبه حمراء. نتوما كتشوفوا تريساج شويه مجروه باقا صغيره باقا حمقى باقا كتسد التريساج. هذه كنقول فيها 1800 درهم 1800 درهم وغادي ندير لها ثمن زويون. كاينه هذه اوركا. هذه عندها دابا 8 شهور، ما بين 8 شهور و 9 شهور. كياسه زوينه باديه في الدريساج اشي كلشي توبا. مره كديرها مره ما كديرهاش. المهم ما كنقدرش نجي الدريساج هنايا حيت الحاجه ملي كتكون كلاب مجموعين ما غاديش تسمع لك الهضره نورمال كتكون مفتونه مع الكلاب. المهم هذه راه دايره 2000 درهم. راه الثمن مزيون بزاف. الدراري اللي حريفيه راهم غادي يعرفوا هادشي. وعندنا هاد المالينوا مسخه كيما كيقولوا لها على حسب الكولور ديالها تسمات هكا. المهم كاينه النتوه موقفه الودنين والذكر واحد الودن واقفه وحده باقا على توقف فيها باش ما تمشيش عند الخطه. المهم بالنسبه لهاد المالينوا هادي عندهم 3 شهور ونص طالعين في 4 شهور. هانتوما كتشوفوا كاليتي زويونه ماشي كتزيد لكم السلعه ولا هادي حاجه هي كتبيع راسها اللهم بارك تقال بجوج بهم. المهم انا نزي واحد نوري لكم. هانتوما كتشوفوا تهلو راه دايرين فيرميفيش. بعدا بالنسبه للفيرميفيش الدواء ديال الحنايش لا ما توصيوني عليه. راه الكلب اللي كيدخل عندي المحل كندير له فيرميفيش. هما الدوايات عندي هنايا. المهم كنطريطا الدواء نوصف فيه من الحنايش عاد كنبيع. شوفي المهم الدراري هادو بالنسبه للثمن ديالهم راه دايرين 2000 درهم. راه ثمن زويون وثمن جد مناسب. اللي عنده الغرض يتصل بيا مرحبا بك. شوف عندنا اخر عندنا هاد المالينوا شاربوني. هذا مالينوا شاربوني عنده دابا شهرين. الثمن ديالو ثمن زويون كنحسبو ب 1500 درهم. راه ذكر هانتوما كما كتشوفوا الدراري كيسولوا على الضربه كحله وهادي ولا اخره. المهم كليبها هو زويون. مالينوا ساوي 1500 درهم. راه الثمن زويون. بحال هادي الا بغيتي تشري بلاصه واحده اخرى على الاقل خصك واحد 2000 درهم. ما علينا. هاد الكليب هذا راه سولوني عليه الناس بزاف. وراه بزاف ديال الدراري بغاوه ولكن هما كاين الواحد بغاو الدراري في العيون بغاو الدراري في اكادير وجده. المهم لا شي صعوبه. هذا بون دريساج عنده اسي كلشي بابوجي توبا مارش ابي كيمشي كبير رجلك. عنده ابوا عنده اتونسيون عنده الاطار. المهم دريساج كومبلي واللي بغا يجي خرجوا له الزنقه ونوريو له الدريساج ديالو كومبلي ومرحبا به. بالنسبه للثمن هذا الثمن ديالو 5000 درهم. ثمن زويون بزاف.
عندنا هذا الروتويلر بالنسبه للدراري اللي متبعين لاشين ديالي راه كيعرفوها. هذه هي اللي كان فيها هذيك المشكل ديال الجربه. دابا الحمد لله كما كتشوفوا اخوتي كلها هي راها برات. كما برات راني ما نقدرش نخليها في وسط هاد الكلاب كاملين حيت راه غتضيعني في راس المال اللي عندي. المهم كليبه هي زوينه في المستوى، راه اللي كيعرف الروتويلر راه غادي تعجبو. الثمن ديالها 2500 درهم، راه ثمن زوين. عندنا هاد الهاصوليه هادي، عندنا هاد الهاسكيه ديال الدراري هي اللي قلت لكم دابا ندير لكم بها التحدي ديال الماكله. بياسه زوينه اللي كيعجبو الكلب اكتيف، هو هذا راه اكتيف بزاف. ما تشوفوش اللون ديالها هكا. دابا بالنسبه للدويشه انايا ما كيصلحليش ندوش لهم على حساب البرد، كنخاف عليهم من البرد ماشي بحال في الدار. المهم هذه الثمن ديالها راني داير لها ثمن رمزي، كنطلب فيها 1300 درهم بالنسبه للدراري اللي فان ديالي اللي معايا في لاشين. المهم ها هي 1300 درهم اللي بغاها مرحبا به. عندي هاد البياسه هادي، كاين هادي دوبيرمان بالروتويلر. شحال ديال الدراري جاو كيحسب لهم دوبيرمان كنقول لهم لا، هادي راه ماشي دوبيرمان، هادي راه مخلطه بالروتويلر، وتا هي راني داير فيها ثمن ماشي غير مناسب بالنسبه اللي كيعجبو الكلاب وما عندوش فلوس بزاف. هادي راه 700 درهم، اللي بغاها يشريها في الدار راني ندير فيها ثمن زوين. 700 درهم راهي ثمن رمزي. الا جيتو تشوفوا الثمن اللي كنضرب معاهم والصاير ديالهم، انا الصاير ما كنهضرش عليه، داكشي كنحسبو لله في سبيل الله. راه داكشي علاش كنعمل هاد الاثمنه. انا ما كنقولش لا الكلب خاسر عليه قدا خصني نربح فيه قدا، هذاك الشيء اللي كياكلو اللي كنوكلو لهم في سبيل الله والله ما كنكسبو قسما بالله الدراري. المهم هانتوما كتشوفوا كليبه زوينه كتلعب كتريكلامي بالنسبه للحراسه. الثمن ديالها راه 700 درهم ثمن. وقيلا بقات لنا بياسه وحده دابا هي هذه تبارك الله الدراري. ها هي الكليبه، ها الكليبه اللي كانت كتموت، ها الكليبه اللي كانت مقرقبه كانت الجلده على العظم، ها الكليبه اللي كانت مريضه عينيها مرادين كانت الجلده على العظام وفيها الصدر كتكاح. وهذه الحمد لله نتوما كما كتشوفوا كليبه صحاحت. هي قرب لهم الكاميرا باش يشوفوا الظهر ديالها كيفاش رجع. كليبه صحاحت بزاف ولات زوينه وزوينه بزاف. المهم هذه اللي بغاها الدراري 1300 درهم، راه كنت غادي نقول 1500 درهم من الاخر، قطعه 1500 الاخر. دابا منين فلتات لي من فمي 1300 درهم. مرحبا بكم الدراري اللي بغاها مرحبا. شنو باقي لنا؟ كنظن راني كملت الحمد لله. المهم الدراري اللي بغى شي حاجه هذه دابا ما كنبيعهاش باقا حتى صبرا الدراري. هذا كاني كورسو حتى صبرا ان شاء الله. عاد غادي الريتمو ديالها غادي نبدا لها غدا ان شاء الله. انا غادي نلوحو لكم تشوفوه الدراري. دابا السلعه اللي كاينه هي هذه. كنتمنى انكم يكون عجبكم الاثمنه بلا شك. راه غتكون اثمنه زوينه وتسليحه ولا راس زوينه. المهم اللي بغى شي حاجه مرحبا به، النمره ديالي يعيط لي ويجي للمحل ما خسرلوش. واللي برا طنجه راه يقدر يصيفط لي الفلوس ونصيفط له السلعه ديالو. المهم اخوتي بالنسبه للدراري اللي عاد كيشاهدوني جدادين كنتمنى يدخلوا ويعملوا لنا ابوني وجيم وتفعيل الجرس الى اخره. نتوما عارفين شنو كاين، شجعونا شي شويه باش نزيدوا في هذا الشيء. وشكرا وكنشكركم على لي ميساج اللي كتصيفطوا لي، وكنشكر بزاف على الناس اللي عيطوا لي ابيل وشجعوني انني نكمل في هذا الشيء هذا. ان شاء الله غادي نكون عند حسن الظن ديالهم وغادي نكمل ان شاء الله وغادي نكونوا مزيانين. وباقي ان شاء الله جايين دروس في هادشي التمريض بالنسبه اي مرض كما كنقول لكم غادي نهضر عليه. وغادي يحضروا معايا ناس اللي هما ولاد الدومين. كل حلقه كما قلت لكم غادي نبقى نستقبل واحد من الناس ديال الدومين اللي عنده خبره كبيره وغادي ينفعني وغادي ينفعكم ان شاء الله.
وإلا كان شي واحد عنده شي مشكل وبغاني ندير عليه شي حلقة ماشي مشكل، صيفطوا ليه المشاكل اللي كاينة في الكومونتير وأنا غادي نقلب عليها. الحاجة اللي ما كنعرفها راه ما غاديش ندخل عليكم بها، الحاجة اللي ما كنعرفهاش راني غادي نجتهد وغادي نزيد نقلب وغادي نقصد الناس اللي هما واصلين في الدومين ان شاء الله، وغادي نستافد منهم ونقدمهم لكم ان شاء الله. وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، والى اللقاء.